السلام عليكم ورحمة الله لكل المشاهدين الكرام. راح نقدم لكم سعر اليورو اليوم في الجزائر سكوار 9 نوفمبر 2022 بكل من سوق سكوار بالجزائر العاصمة ومن بعدها في بقية الولايات اللي سجلنا اختلاف في سعر الأورو في أغلب الولايات اليوم، بالإضافة إلى سعر الأورو في البنك اللي شهد ارتفاع. ادعمونا بلايك واشتراك حتى يوصلكم كل جديد، واللي عنده إعلان بيع أو شراء أو يعرف السعر في ولايته يكتب لنا في التعليقات ويذكر الولاية حتى يستفيد الجميع من كل الولايات وراهم مشكور. نبداو بالأسعار في سوق سكوار بالجزائر العاصمة. سعر 100 أورو الأكثر تداولا 2,175,000، كاين البعض اللي يشريه 2,165,000، أما المبالغ الكبيرة تقدر تبيعها أكثر من 2,175,000. أما البيع يبيع لك ب2,190,000 للمئة أورو. أما في بقية الولايات كاين اختلاف في الأسعار، راح نخبركم في نهاية الفيديو مع سعر البنك اللي شهد ارتفاع. تابعونا الأخير ودعمونا بلايك. الدولار الأمريكي دار 2,200,000 في السكوار، أما البيع يبيع لك ب2,230,000. البوند الجنيه الاسترليني بريطاني دار 2,480,000، أما البيع يبيع لك 100 باوند 2,510,000. الدولار الكندي مستقر عند 1,590,000، أما البيع يبيع لك 100 دولار كندي 1,610,000. أما سعر اليورو في البنك اليوم شهد ارتفاع، دار 1,410,000 بعد ما كان 1,400,000 يوم الأمس. أما سعر الدولار الأمريكي في أغلب الولايات يشريوه ما بين 2,190,000 حتى 2,200,000، أما البيع يبيع لك ب2,230,000. أما سعر 100 أورو كاين اختلاف بين الولايات، كاين في الولايات الكبيرة يشريوه 2,170,000 حتى 75، أما الولايات الصغيرة يشريوها ب2,160,000 حتى 70 المبالغ الكبيرة. أما البيع يبيع لك في الولايات الصغيرة 2,185,000، أما الولايات الكبيرة 2,190,000.